ثم قال الشيخ يا إيمان درجان تناقر عند أهل السنة والجماعة إيمان يسمى لك النساء إيمان يتجزأ ولذلك قال رحمه الله إيماننا يزيد بالطاعات ونقصه يكون بالزلات إيمان قدم دقلسنا الإيمان هو الاعتقاد هو التصديق وشرعا قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالأركان يزيد بالطاعة وينقص بالمعاصي نبت إيماننا يزيد بالطاعات إيه رد على الإيش مرجئة وكذلك رد على الخوارج وكذلك رد على الجهمية والكلابية ورد على المعتزلة ورد على الخوارج والمعتزلة ورد على المرجئة إيمان يزيد بالطاعة سارو يجمر كما قال صاحب الزبد وبالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال يعني بطاعة بسرى قدر إيمان ويزيد الله الذين اهتدوا هدى ونقصه دم إيماني قدلال يكون بالزلات حتيات وانجل يسرو وانجل عندنا كفر أكبر إسكاله ليلا دمو وانجلو حلال نو بميل إسابي نياك أصد كالسبوت وأما معصياون سيسرو حلال نو بميل كون حتى بايسرو يا كفر الجراش من اعتقد حل شيء محرم بالإجماع ولما بس منك حرام نيالوت النجر حلال نو بالاعتقاد كذا الرجع حرام بايد دفر مكفرال إلا إذا كان حديث بالإسعاد السلام تكال أو من نشأ ببادية بعيدة عن العلماء كلما أشريكوا يعدقنا إنه رسو قاله نبستك نعم وأهله فيه على تفاضل هل أنت كالأملاك أو كالرسل وهذا رد على المرجئة إيمان بقى خلاص أي أمر ما يكأنس ملال قلات المرجئة بلب ميقاتر نكر تنشال ميلوت باندبت ميل نو ግን አንድ ሰው ካመነ በኋላ ማዕሲያ አይጎዳ ፈለገ ወንጀል ቢሰራ አይጎዳውም ይላል ሐላል ነው እስካላለ ይላል እንደዛ ከሆነ ፋሲቁ ሻሪበል ኸምሩ ሙራቢ ወለድ በልታው ዛኒ ሁሉ ገዳዩ ከሳባዎች ከነቢዩ ከአንቢያዎች ከጅብሪል እኩል ነው ማለት አስይዛል አዑዙ ቢል አፈነጀዐሉል ሙስሊሚነ ከልሙጅሪሚን አላህ ጀለ ወዐላ ስለዚህ ወንጀለኛና ጣኢ እኩል አይሆኑም ወአህሉ ፊ አላ ተፋ ይበላለጣሉ يعني إيمان يكفي من قال لا إله إلا الله تبلوال وكذلك ويزيد الله الذين اهتدوا هدى إلى وزاد الآمنوا إيمانا إلى إنما المؤمنون آمنوا بالرسول إلى آخره هل أنت لمثال أنت كالأملاك إن ملائكة جمع ملكي أو كالرسل قلنا لا حتى قال جل وعلا إبراهيم وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال ولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي وفي الصحيح من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نحن أحق بالشك من إبراهيم ورحم الله لوطا كان يأوي إلى ركن شديد ولو لبثت في السجن مثل لبث أخي يوسف ثم أتاني الداعي لا أجبت الحديث وقالوا نحن أحق بالشك من إبراهيم كإبراهيم بلد إن شك الله ما لا تيدل إبراهيم شكوى إن بلد إن شك الله ما لا تيدل ظاهر حديث دزاي مسا أي بعدم الشك بالا مشكل ወይም ደግሞ ሸክ በአንቢያዎች የሚሰወር ቢሆን ኖሮ ኢብራሂም ሸኮ ነበር እኔ ይሸክ ነበር ታዲያ ኢብራሂም ካልሸከከ እኔም የባሰ አልሸክም ለማለት ነው ዛሂር ሐዲሱ በቀጥታ ጥሩ አይደለም ኢላ በአሁኑ ማዕና ካልሆነ በስተቀር والفاسق الملي دون ايوه والفاسق الملي ذو الإسيان لم ينفع عنه مطلق الإيمان هم قائد أهل السنة والجماعة بإيمان باسمنا وسط يالا معصية عمد يسر راسه يونجل بالتبتهونه لم ينفع عنه مطلق الإيمان مطلق أصل الإيمان مؤمن أيضا لم كافر نو أن لم مطلق ولم يقول الإيمان مطلق مطلق الإيمان ما أصل الإيمان ماله يعني فاسق بكبيرته مؤمن بإيمانه قبلو يبالال إيه رد على الخوارج والمعتزلة خوارج أي كبدون يونجل كسر سلال لهم كبايل مخلى يعني كافر نو بس زيته بس هذا كمان مخلى في النار هنا معتزلة بين منزل مؤمن أن لهم كافر أنه بدنيا بس زيته بس هذا كمان تجي مخلى في النار هنا يوافقون الخوارج في أمور آخر وما تسل الجماعة اعتقاد كلا درجة كفر أكبر كال هنا من وانجل بيسرا إيمانه ناقص نو أصل الإيمان الله النلال ولكن نعم لكن بقدر الفسق والمعاصي إيمانه ما زال في انتكاسه بونجل لك بمعصية وبعمصه لك كبيرة صغائر يسرى الإيمان ما زال في انتكاسه يميقدر كما هو يوقد توبة سكالا درق وونجل سكالا قوما عند أهل السنة والجماعة
ያው ሙእሚን የሆነ ሰው ከቢራ ከባኢር ሰጋኢር እንደዚህ ሲሰራ ከባኢሩ ኩፍር አክበር ካልሆነና አላህን በምትሳቤ ካላሉ ባሊኩ በወንጀሉ ልክ ይቀንሳል ኢማን ይላል። ወላ ነቁሉ ኢነሁ ፊ ናሪ ሙኸለዱን በል አምሩሁ ሊልባሪ ከማ ተቁሉ ልሙዕተዚላ ወልኸዋሪጅ مخلد في النار هنا لأنهم وأما المعتزلة وأما الخوارج الوعيدية الذين غلبوا جانب الوعيد وأدلته مخلد في النار هنا لذلك بل أمره للبار توبة سيدر كموتة قد ودا الله التقال تحت مشيئة الإله النافذة إن شاء فعل وإن شاء أخذ بل أمره للبار ودا الله التقال تحت مشيئة كفي اللاغو تسير هون مشيئة البار الله في اللاغو السر النافذ أداك إبونتش كالله في اللاغو السر إن شاء أي إن شاء بالكسر للوزن لوزنه لأن هذه الأرجوزة هذه المنظومة أرجوزة ببحر الرجز مستفعل 6 مرات من بانقر بإلم العروض آلا يا هي انتنا بحر الرجز قرن وقد قال بعض مشايخنا بحر الرجز يركبه كل عاجز نعم تحت مشيئة الإله النافذة إن شاء عفا عنه وإن شاء أخذه إن شاء عفا عنه الله كفلك أو في الأوان وإن شاء أخذ قطع كقطع مخلد أدلهم كما قال جل وعلا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وفي الصحيح من حديث أبي ذر رضي الله عنه قال أتاني جبريل فقال وبشرني أن من مات من أمتك لا يشرك لك الجنة قلت وإن سرق وإن زنى قلت وإن سرق وإن زنى قال وإن زنى قلت وإن زنى وإن سرق قال وإن زنى وإن سرق قلت وإن زنى وإن سرق قال وإن زنى وإن سرق وإن رغب أنف أبي النار بقدر ذنبه وإلى الجنان يخرج إن مات على الإيمان بوانجل لك قطع مقطال كذا وذا جنة وطه وإلى الجنة يخرج ويخرج الجنان مأمون مقطع الآن إن مات بإيمان كده من ذا ويخرج الله من النيران جميع ما مات على الإيمان. ثم ذكر الشيخ ما يحصل يوم القيامة والأرض تيسير الحساب في النبأ ومن يناقش الحساب أذب للا دمو عرض ميبان نقرأ